اليوم جبت رقي واي اخر شي على مود اسويه لساني شوية مطقق، بس بلكت الله حاطيبن بهاي الرقي. ها هم جتني هم تجيب رقي من عندي ما انطيها. زنوبه عندي علاج، وانا ترى رقي ما اخذ من عندك، وانت لسانك مطقق ادري بيك، وما جاي تاكلين وما جاي تشربين، فامشينا على الشربايه هسه انا طيب لسانك. مشكور، كل شيء ما اريد من عندك، وحتى علاجك ما اريد، وفلوس ما اريد من عندك. هاي الله رزقني راح يومي اسوي لساني، بس فكني وروح منه. والله ما اسوي لك شيء ولا تخافين من عندي، مجرد بس اطيبك. وهاي والله ياك اذا صار شيء انا افصل لك وانا اعطيك فلوسك وخليك تشترين علاج. يلا مشينا على الشربايه. قلنا لك لا تلح، لا انا من الناس عليك، فهمت لو لا؟ شربايه وما ادري شني، ما ارمي عندك شيء. يلا ولي منه. العظيم ما افكك الا طيب لسانك، واليوم تخلي لسانك يصير احسن من قبل، غصب عنك. وين تطيرين؟ اللي ما سحل السحل الشربايه.